السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشرحوا لا جينيتيك دي ديبلويد. غادي نشوفوا لي لوا دي مانديل وغنشوفوا لي زيكسيبسيون. غنديروا جوج لي زيكسيبسيون مهمين. المهم ان شاء الله غادي تفهموا كلشي مزيان. وفي الحلقه ولا في الفيديو الاخر ديال لا جينيتيك دي ديبلويد غادي نديروا حوايج اخرين مهمين نتاهما دابا نشوفوهم. المهم اللي مازال ما شافش لي كور الاخرين اللي درنا في قبل لا جينيتيك دي زابلويد يمشي يشوفهم باش يستافد مزيان. ما تنساش جيم وبارطاج وابوني اتسيتيرا كومونتير زوين لا جيت على خاطرك باش تشجعنا نديرو بزاف ديال لي كور بزاف. المهم نخليكم مع الفيديو. قبل ما نبداو الكور ديالنا خصنا نعرفو دي موكلي اللي بيسمحوا لنا اننا نفهموا بزاف لي زيكسيرسيس وبزاف ديال الحوايج مهمين في الكور. اول مصطلحات ولا دي موكلي اللي مهم نفهموهم هما لو مونوبريديزم و لو ديبريديزم. اش نقصدو بلو مونوبريديزم؟ لو مونوبريديزم هو ليتود دان سول كاركتير. مونو تتعني ان سول شي حاجه وحده. هيبريديزم اي ليتود دان سول كاركتير، ان سول كاركتير. مثلا واحد البارون لو نو ديال الشعر ديالو كحل والبارون الاخر اللون ديال الشعر ديالو غوج. مزيان، هذا هو لو مونوبريديزم. لو ديبريديزم هو العكس ديالو، يعني هو ليتود دي دو كاركتير ديفيرون. هاي دي دو كاركتير ديفيرون، يعني البارون ولا كل بارون عنده جوج لي كاركتير. مثلا البوت عنده طويل وشعره كحل، والام قصيره وشعرها سميتو قوي. مزيان، دونك كل بارون تيكون عنده جوج ديال لي كاركتير. جوج لي موكلي الاخرين كاين لو فينوتيب اي لو جينوتيب، الاغلبيه تيخلط ما بيناتهم. المهم لو فينوتيب من اش تعني فينوتيب؟ فينو عقلوا على جيم فينومين. المهم فينوتيب عقلوا على هاد القضيه باش ما تنسى لكم. هو فينوتيب يعني هو المظهر الخارجي. مثلا كيفاش تنشوفك انا داير، مثلا انت طويل دونك المظهر الخارجي ديالك هو طويل، دونك لو فينوتيب ديالك هو الطويل. مزيان. اما لو جينوتيب، لو جينوتيب باش كتعني عليه هو لو باتريموان هيريديتير. مثلا انا طويل ولكن الجينوتيب ديالي بحال دير كروموزوم تدير فوقهم واحد جوج لي زاليل، مثلا ال لا نو. دونك هذاك هو لو جينوتيب، هو اللي تي اكسبريمي لك لو فينوتيب. مزيان مفهومه؟ لو فينوتيب هو المظهر الخارجي، و لو جينوتيب هو سميتو هو ليكسبريسيون جينيتيك ديال هذاك لو فينوتيب ديالك. مزيان. جوج مصطلحات الاخرين اللي مهمين بزاف هو لوموزيغوت و ليتيروزيغوت. درتهم بلي كون حيت مهمين بزاف وما عمركم تنساوهم. هاد الجوج هادو الاخرانيين مهمين بزاف، كلشي مهم مي هادو بزاف. عندكم لوموزيغوت. لوموزيغوت اش كتبان في الديفينيسيون؟ قال لك سودي دان جين كي اش chez un individu واحد l'individu اما انيمال فيجيتال كما كان soit représenté par deux allèles. ديما deux allèles identiques. هاد identique هي اللي مهمه. l'homozygote عنده deux allèles identiques sur un même locus. locus ولا لوسي، المهم locus هو مجموع ديال لونسومبل ديال سميتو ديال هذاك لومبلاسمون فيزيك ديال l'allèle sur le chromosome. المهم l'hétérozygote هو العكس ديالو، se dit d'une cellule ou d'un individu animal ou végétal qui possède deux gènes différents, récessif et dominant. l'hétérozygote تيكون عنده un allèle récessif et un allèle dominant. هذا هو l'hétérozygote، ما تيكون عندوش بحال. هذا عنده l'homozygote قلنا عنده deux allèles identiques، mais l'hétérozygote عنده deux allèles différents، واحد dominant واحد récessif sur chaque chromosome de la même paire opposé à homozygote. يعني العكس ديال الهوموزيغوت كما قالوا هنايا. مزيان نشوفوا هاد ليكزامبل هذا يدير لكم هنايا. عندي ان كروموزوم ولا كروموزوم الاخر. هذا اللي نبداو بليتيروزيغوت. عندكم شوفوا التصويره، عندي ان كروموزوم في الكحل وكروموزوم بالغوج. كروموزوم بالكحل فيه غرانتا، كروموزوم بالغوج فيه بوتيتا. مزيان، يعني دو ليتيروزيغوت دو كروموزوم avec deux allèles différents، واحد دومينون اللي هو غرانتا، بوتيتا واحد ريسيسيف.
مزيان. تشوفوا لوموزيغوت تا هو نفس القضيه، مي تيختلفوا في لي زاليل. عنده غرانتا اي غرانتا، يعني في الكروموزوم الاحمر والكحل بجوج هما فيهم غرانتا، يعني كل شيء بحال عنده لي زاليل كاملهم ايدونتيك. مزيان. هادو اللي تقدروا تفهموا بزاف هاد القضيه نتاع هوموزيغوت، تفهموا هاد دغيا ساهله ماشي حاجه صعيبه. نبداو لي لوا ديالنا، لي لوا دو مانديل. عندي بروميير لوا دو مانديل سميتو uniformité de la F1. مزيان. يعني اش تبعنو uniformité de la F1 حنا نعرفوها. chaque caractère est gouverné par un couple d'allèles. Uniformité de la F1 croisement entre deux lignes يعني تنزوجو جوج ديال لي ليني، جوج ديال لي بارون بيور donne une descendance. تعطيونا واحد الاف 1 يعني ولادهم تعطيوهم لينا ايدونتيك، يعني بحال 100% فينوتيب ايدونتيك. يعني ان بارون عنده كولور ديال الشوفو سميتو حمر، والاخر عنده بيض، تلقاو اف 1 كلهم عندهم حمر، يعني الابناء شبهوا ان بارون واحد. وبروميير لوا دو مانديل تطبق في الجيل الاول اللي هو اف 1. في اف 1 قلوا عليها بروميير لوا دو مانديل في اف 1، وخصو يكون 100%. غندير واحد اكزومبل باش نفهمو. عندي واحد لا فلور جون، مزيان، ها هي جون. وعندي واحد لا فلور هنايا روج، مزيان. اش لقيت انا في اف 1؟ لقيت في اف 1 درت لهم كروازمون، لقيت في اف 1 لقيت 100% جون، ودرت جي كبيره يعني دومينون يعني سائد، ودرت اغ صغيره يعني ريسيسيف. دائما داك اللي يعني متنحي بالعربيه، يعني ديما داك الكاركتير اللي سائد تندير الليتر ديالو كبيره. بحال هنايا جون درت الليتر ديالو كبيره اللي هو جون، مزيان. دوزيام لوا دو مانديل اش تنقولوا فيه؟ شوفوا معايا دوزيام لوا دو مانديل. دوزيام لوا دو مانديل اش مكتوب هنا؟ سيغريغاسيون يعني هي سيباراسيون دو تيب 3 1. اش نقصدوا بهاد 3 1؟ 3 تنقصدوا بها 75% اي 1 تنقصدوا بها 25%. دي كاركتير دون لا اف دون لا اف 2 باردون. دونك ديما دوزيام لوا دو مانديل تطبق في الجيل الثاني اللي هما اف 2. مزيان. في اف 2 دوزيام لوا في اف 2 اش بيقصدوا به؟ قالك لي زيبريد دو لا اف 1 تو tous de même phénotype. مزيان. يعني بروميير لوا دو مانديل. دوزيام لوا دو مانديل تطبق في الجيل الثاني. يعني اش خاصنا نلقاو؟ لاليل غوفيرنون لو كاركتير كي اباري دي دومينون، يعني لاليل اللي تيبان الكاركتير ديالو تنسميوه دومينون، بحال هنا الجون هو اللي يبان، دونك راه دومينون. بالنسبه لاليل غوفيرنون لو كاركتير كي ناباري با دي ريسيسيف، اغ راه كاينه في لو جينوتيب مي ما بانتش، دونك علاه درناها بحرف صغير وتنسميوها ريسيسيف، بتكون récessif. مزيان. La descendance d'un croisement entre F1 يعني هاد F1 هادو تنجوجهم بيناتهم تعطيوني دون F2 avec les proportions، يعني هاد النسب هادو 25% اللي هي 3 في 4 دومينون تيكونوا دومينون، يعني بيكونوا جون، و 75% ريسيسيف. احنا خمسة باردون قلبتهم من هنا 75% وهنا 25%، ان كار. هانتوما غنديروهم. عندي هنايا جون اي روج، جون اي روج، يعني جوج اف 1 مع بعضياتهم. ها هو. شوفوا الجينوتيب كي داير، شوفوا الجينوتيب كي داير، يعني بحال جوجتو في بعضياتو. اش عطاني؟ تندير هادي جي كاد كاميت ديالي الشبكه ديال التزاوج، وتنحط جي ار. هيا نحطها هنا جي ار، نحط جي ار تاني هادي اي جي ار. مزيان. هادي 50% هادي 50%، 100%، 50%، 50%، 100%. مزيان باينه. وعندي في الطابلو لداخل 4 ديال الكارويات. مزيان. تنبدا نضرب هادشي في هادشي. دونك جي مع جي هي جي يعني جون، جي مع ار، وقلنا بان جي دومينون دونك هي جون، واخا كاينه ار روج. هنا كذلك نفس القضيه، كاينه جون هي لي دومينون، وهنايا ار مع ار هي روج. يعني 25% اللي هي 1/4 ديال لي روج، و 75% هي غلط فيهم هنا، 75% اللي هي 3/4 ديال الدومينون اللي هو الجون. مزيان. هادو هو البروميير لوا دوزيام لوا. دابا نشوفو ان شاء الله تروزيام لوا دابا. troisième loi de Mendel. troisième loi de Mendel اش تيقول؟
تيطلقوا عليه الاسم ديال indépendance de la transmission des caractères. يعني كل كاركتير تيكون indépendant على الاخر، يعني ما عنده حتى علاقه بالاخر. المهم دابا نفهمو كيفاش. Cette règle ne s'applique que si les gènes responsables de ces caractères se situent. هاد les gènes هادو اللي responsables على les caractères se situent sur différents chromosomes، يعني كل واحد عنده كروموزوم ديالو، ou s'ils sont éloignés ولا في نفس الكروموزوم مي بعاد. مي حنا ديما تعتمدوا على الاولى، دي chromosomes différents. Si le partage يتسمى d'allèles dans des gamètes différents. نديرو اكزومبل باش نفهمو مزيان. المهم في كل اكزرسيس تيقول لك بزاف ديال لي دوني، ومن بعد تيجي وتيقول لك افيك جي دومين بي، جي هي grand دومين بي بوتي بي هي بوتي، اي grand جي تعني جون دومين ار اللي هي روج. مزيان، ها ليكزومبل ديالي جوجت واحد البارون واحد البارون، يعني هادي وردة هادي فلور هادي فلور، ولكن شوفوا معايا عندي جوج ديال لي كاركتير فهاد لا فلور وجوج ديال لي كاركتير ديال هاد لا فلور. هذا هو اللي تسمى لو ديبريديزم. مزيان، عندي جي لي غران جي جون جون، وهذا كله دومينون. قلت لكم جي تيدومينو بي او ار بيتي روج يعني اغريسيف. هانتوما بي ار مزيان، جوجتهم كروزمون اش عطاوني غران جي يعني grand et jaune, petit et rouge. مزيان. F1 كي بيكون F1 F1 كله grand et jaune. P انتم عارفون G et G. هاي G et G. شفتوها؟ grand G grand J. مزيان، يعني grand et jaune. تنجيو ندير كروزمون ما بين هاد الجوج هادو، يعني هذا تنكروزيه مع راسو نفسو. هاهو جي بي جي ار، هاي جي بي جي ار مزيان. باش نلقى اف دو يعني كروزيت اف ان مع بعضياتو، هادو راه دي بارون، كروزيت اف ان مع بعضياتو باش يعطيني اف دو. غادي تشوفوا هاد الطابلو هذا، شوفوا معايا الطابلو هذا قداش. هاد الطابلو هذا عندي فيه 16 الخانه لداخل. 16 الخانه. كيفاش لقيت هاد 16؟ غنقول لكم كيفاش. تنجي وتنضرب هاد جي مع جي، ها هي جي مع جي وتنحطوهم جي مع بوتي ار، ها هي جي مع بوتي ار. تنجي تاني جي مع كغون جي، ديجا كاينه جي مع كغون جي، دونك ما تنديرهاش. تندير بي مع جي، ها هي جي مع بي، ها هي جي مع بي، بي ار اللي بقات ليا هي بي ار. نفس هادو كتبت انا نكتبهم هنا 25% 25% 25% هي 100%، وكذلك هنايا 25% 25% هي 50، 25 50 50 50 هي 100%. دونك مزيان، تنجيو تنضرب كل جين مع الجين الاخر، جي مع جي، هي جي مع جي، وجي مع جي مع جي، وتبقى غادي جي مع كغون جي مع ار. مزيان، وتبقى غادي في الجدول كامل بهاد الميثود هادي. حتى تنسى الجدول ديالي واش تلقى دي كاركتير اي دي بروبورسيون، تكتب بالحساب اشنا هما اللي تلقى. هما لونت لك كل كاركتير بلون. شوفوا معايا هادو اللي بالزرق هما الاولين. شحال من كاركتير كاين منه اللي هو غران جون غران جون غران جون اتسيتيرا. شحال من مره معاود؟ المره الاولى 1 2 3 4 5 6 7 8 9. مزيان، يعني 9 على 16، حيت الجدول في الداخل فيه 16. 9 على 16 غران اي جون. مزيان، غنرجع تاني. غادي نشوف الخضر. هانتوما جي اي ار غران روج بطبيعة الحال. هنا غران جي دومين بوتي بي، كتبتها لكم في الاول في المثال، و غران جي دومين ار. المهم غران روج غران روج غران روج. مزيان، يعني لقيت منه 3 على 16 غران روج. مزيان، ارجع شوفوا معايا الفيوليت، لي فلور لي فيوليت. عندي هنايا بوتي اي جون، بوتي جون بوتي جون بوتي جون. عندي جي لي جون، اي بي لي بوتي راه بطبيعة الحال جون دومين غي ار لي هو روج، دونك راه بوتي جون. ولا عندي كاركتير بوتي جون بوتي جون. 3 تاهو منهم 3 على 16، 3 على 16 بوتي جون. مزيان، اش بقى ليا؟ بقى ليا الكاركتير بوحدو اللي هو بي بي ار ار، بوتي بوتي روج روج. مزيان، بوتي روج. مزيان، دونك بقى منو 1 على 16. وهادو هما لي بروبورسيون
ديال التروازيام لوا دو مانديل. بروبورسيون ديال البروميير لوا دو مانديل 100% F1. في دوزيام لوا في F2 تيكون عندي 3 كاري 1 كار يعني 25% وفي تروازيام لوا دو مانديل تيكون عندي 9 سيزيام 3 سيزيام 3 سيزيام 1 سيزيام. C'est très bien.